الوقت ماذا فعلنا فيه وكيف استثمرناه. رسالتي أن تقلل من نومك. أرجو أن نلغي من قاموسنا ومن كلامنا ليس عندي وقت. إذا أنت إنسان بلغت 60 من العمر، يا ترى فين حتكون قضيت وقتك؟ خلينا نشوف. أولاً ستقضي 5 سنوات طفولة. إذا دخلت المدرسة بشكل عادي وتخرجت من الجامعة فسيكون قد قضيت في المدرسة 2.5 سنين. مرة جاني صديق قال لي يا أخي أنت كيف بتلاقي وقت أنه تسوي رياضة ما شاء الله عليك 5 مرات في الأسبوع؟ فقلت له قل لي يومك كذا ال 24 ساعة حقتك كيف مقسمة؟ قال لي ما في، أنا بصحى الصباح الساعة 7 8 أروح الشغل، أرجع العصر أنام شوية، بعدين آكل، وبعدين ما أجلس على التلفزيون شوية وأنام. قلت له لا معليش نرجع شوية لورا كده، قل لي التلفزيون دي كم تجلس على التلفزيون؟ فقال لي مو كثير، يعني ساعة ساعتين ساعتين ونص. قلت له معليش سامحني، المشكلة عندك ليست أن الرياضة ليس لها وقت، المشكلة عندك أن الرياضة ليس لها أولوية. أتمنى أن نخرج من هذه الحلقة جميعا نلغي كلمة ليس عندي وقت ونستبدلها دائما بكلمة ليس عندي أولوية لهذا العمل، لأنه لو كان العمل أولوية ستوجد له الوقت. إذا بدأت عمل في سنة 22 واشتغلت بجد واجتهاد 8 ساعات في اليوم متواصل دون ساعات مرضية ودون تضييع وقت، فستكون قد قضيت 7.5 سنوات من عمرك في العمل. وإن كنت تقضي ساعة أخرى من وقتك على التلفزيون فهذه أيضا كمان 2 سنين. من سموم الوقت التلفزيون، وما أدراك ما التلفزيون. توجد إحصاءات أن الأطفال يقضون على التلفزيون أوقات أكثر من الأوقات التي يقضوها في المدرسة. المطلوب وفر ولو ساعة واحدة يوميا من التلفزيون، ساعة فقط. إذا وفرت ساعة يوميا من التلفزيون هذا سيخلق لك 2 أسبوع كاملين في السنة تفعل فيهم ما تشاء. إذا كنت تنام 8 ساعات يوميا فستكون قد قضيت 20 سنة من عمرك نوم. تصور 20 سنة من حياتك ستقضى وأنت نائم. السم الثاني هو النوم. ابن القيم يقول إن كثرة النوم تميت القلب وتثقل البدن، وكلنا جربنا لما الواحد ينام ساعات كثيرة يعتقد أنه حتصحى نشيط، النوم يجر نوم. أنا لم أقابل متميزا قط ينام أكثر من 7 ساعات في اليوم. يعني أنا كل المتميزين الذين التقيت فيهم أو الذين قرأت عنهم لم أقرأ عن أحد ينام أكثر من 7 ساعات يوميا. رسالتي أن تقلل من نومك. ما حدك عدد ساعات معينة، يعتمد على جسمك، ولكن كل واحد مننا يستطيع أن يقلل ساعات نومه ولو ساعة واحدة في اليوم. وإذا قللت ساعات نومك ساعة واحدة في اليوم هذا سيخلق لك على آخر السنة 2 أسبوع أيضا إضافيين. إن كنت تقضي ساعة في الإنترنت يوميا فستكون قد قضيت 2 سنين من حياتك على الإنترنت. السم الثالث هو الإنترنت. مع الأسف ساعات وساعات تقضى على الإنترنت. كلنا عدينا بهذه المرحلة. أنا منذ سنين كنت أقضي يمكن 3 4 5 ساعات، في مرة من المرات قضيت 12 ساعة متواصلة على الإنترنت منذ سنين. فما في شك أنها مشكلة، وما في شك أنها تستنزف من الوقت. لذلك قالوا أن الإنترنت يحتل المركز الرابع أو المرتبة الرابعة في الإدمان بعد المخدرات والسجاير والكحوليات. فتصوروا إلى أثرها. ما هو المطلوب؟ مرة أخرى ما بقول لك بطل إنترنت وتصفح، قلل الإنترنت لساعة واحدة يوميا فقط. أيضا هذا سيخلق لك 2 أسبوع كاملين في السنة.
الإنسان في المتوسط يقضي نصف ساعة على الأقل يوميا في الحمام بين قضاء الحاجة وبين الاستحمام، فستكون قد قضيت 1.25 سنة من حياتك في الحمام. السيارة ستقضي فيها في المتوسط ساعة يوميا، فهذه كمان 2 سنين من حياتك ستقضيها فقط في السيارة. الهدية الأولى هي السيارة. تقريبا بنقضي على الأقل ساعة يوميا في السيارة، وفي الدول اللي فيها زحمة زيادة زي مثلا مصر أو غيرها يقضوا أحيانا 3 4 5 ساعات في السيارة فقط، فهي من أعظم الهدايا. أنا شخصيا خلصت السيرة النبوية وقصص الأنبياء وتاريخ الأندلس للدكتور طارق السويدان كلها في السيارة. إخواني وأخواتي، يمكن لك أن تحفظ القرآن إذا استثمرت هذه الساعة يوميا في السيارة. ممكن أن تحضر ماجستير، يعني شوفوا لأي درجة الآن الجامعات اللي عن طريق الإنترنت المناهج حقتها موجودة في شرايط كاسيت، فيمكن لك أن تحضر ماجستير كامل أو دكتوراه في السيارة. بالنسبة للنساء في السعودية هدية مضاعفة موضوع السيارة، لأنهم ما بيسوقوا، فبالتالي ممكن تستمعي إلى شرايط، ممكن تقرأي كتب، وممكن أن تكتبي، فاستثمروا هدية السيارة، فهي من أعظم الهدايا الموجودة لنا يوميا. الحلاق وزيارة المريض والذهاب إلى عزاء والأمور الاجتماعية الأخرى والعلاقات الزوجية وغيرها من الأمور حتاخذ من حياتك 7 سنوات تقريبا. الهدية الثانية الانتظار. انتظار أي شيء، انتظار الباص، انتظار الطيارة، انتظار موعد دكتور. عندنا في السعودية أحيانا يقال لي أنه انتظار الكوافيرة، البنات بينتظروا الكوافيرة أحيانا 2 و3 ساعات فقط منتظرة كوافيرة، فهذه من أعظم هدايا الوقت إذا أحسننا استثمارها. الصلاة، ال5 صلوات لا يأخذوا في العادة أكثر من نص ساعة، وهذه معناها 1 سنة فقط من عمرك في الصلاة. الأكل، الوجبات ال3 يوميا لو قلنا كمان ساعة فهذه كمان 2 سنين. هناك ساعة في اليوم افعل فيها أي شيء تريده إلا النوم. ساعة إذا استثمرتها ستطرح لك بركة عجيبة في وقتك وفي جسمك وفي جهدك، وهي ساعة بعد الفجر، ساعة مباركة. وصدقوني واسألوا المجربين سيقولوا لكم، حتى بالمناسبة الغرب فهموا قيمة هذه الساعة. كثير من المتميزين في الغرب يحرصوا على الاستيقاظ من وقت الفجر وعلى استثمار هذه الساعة. تبغى تسبح فيها، أقرأ قرآن، فقط أجلس تأمل، خطط، سوي رياضة، افعل ما تشاء في هذه الساعة إلا النوم. إذا قلنا الجوال والSMS والاتصالات يأخذوا تقريبا نص ساعة في اليوم، فهذه سنة كاملة من حياتك على الجوال. زيارات الأصدقاء والخروج للعشاء والتسلية في الويكند، إن كنت من المعتدلين فستقضي قرابة 2 سنين في هذا الأمر. إذا كنت من اللي بياخدوا إجازة في السنة شهر، فهذا الشهر سيعادل 4 سنوات ونصف من عمرك. قصص عجيبة نقرأها من العلماء المسلمين في السابق عن كيفية استثمارهم للوقت. أحد العلماء كان يقول، وانظروا إلى هذه الجملة العجيبة، يعني كان يقول: إن بين سف الفتيت ومضغ الخبز قراءة 50 آية. يعني بين أكله مجرد بلع ما أحتاج مضغه، وبين الخبز اللي يحتاج إلى مضغ، توفير الوقت بين الأكلتين يجعلني أقرأ 50 آية. فانظر إلى حرصهم إلى الثواني من حياتهم. إن كان لا يرجو رضا إلا المطيع إلى هداك، بمن يلوذ من عصى أنت لمن قد ضل